العرب. بس حابة أقول لكم إنه هذه المعلومة غلط، ونحن مش أصل العرب. وقبل ما تتعصبوا اسمعوا للأخير، ولا تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولو تتابعوني من الفيس لا تنسوناش من اللايك والشير. ويلا نهدى. دايما نسمع إنه لما حصل انهيار لسد مأرب هاجروا اليمنيين القدماء من شبه الجزيرة العربية إلى مختلف العالم، وعلشان كذا قالوا إنه أصل العرب ومنبعهم هو من اليمن بعد الهجرة اللي حصلت. لكن هذا الموضوع ما فيش عليه أي أدلة تاريخية أو نقوش تثبت وتؤكد هذا الأمر، فتعتبر نظرية قديمة وغير موفقة حاليا في ظل تطور البحوث التاريخية. لكن في الحقيقة إنه المنجزات الزراعية في العصر الحجري النحاسي هي السبب في تكاثر الناس لغاية ما أصبحوا عبارة عن مدن وقرى من اليمن إلى وادي الرافدين والشام، واللي سموها منطقة المشرق القديم، وتعتبر منبع الشعوب السامية، وهم اللي كانوا منتشرين. والأمر اللي ما فيه جدال إنه الحضارة اليمنية والشعب اليمني بكل فصائله كان موجود وبقوة في عصور ما قبل التاريخ، وكانوا هم المزارعين وبناة المدن الأوائل. واللي حصل إنه تحفزت الحضارة اليمنية بشكل كبير في العصر الحديدي قرابة القرن الثامن قبل الميلاد. طيب الآن نجي للموضوع الأهم، من نحن؟ من هم اليمنيين؟ اليمنيون مش عرب، إنما هم في الأصل سبئيون. وبالرغم من وجود ممالك كثيرة نمت بجانب المملكة السبئية زي المملكة الحضرمية ومملكة معين وقتبان، لكن وجود الاتحاد السبئي هو اللي وحد كل هذه الممالك كامل. وما كانوش عرب، كانوا من الشعوب السامية، والناس اللي كانت قريبة منهم هم العرب بحكم التجاور. ولازم إننا نميز بين العرب واليمنيين القدماء، لأنه في خصوصية كاملة في منطقة الحضارة اليمنية السبئية، وهذا الشيء تدعمه النقوش المسندية والآثار، وهذا ما يميزها عن العرب، لأنه ببساطة العرب والنقوش العربية ظهرت متأخرة جدا. فكيف نجي نقول إنه اليمنيون